والتغذيه اللي كتاكل اكثر من 30% من المصاريف المغاربه ممكن توفر فيها اكثر من 20% الا رديتي البال كيفاش كتصرف. لحد الان شفت هذه القضيه غير عند مرجان. كيفاش غادي دير؟ فاش تبغي تمشي تتقدى في مرجان، دخل التطبيق ديالك وكليكي على هذه البانير الليمونيه، غادي تطلع لك كلشي المنتجات اللي فيهم تخفيضات. تقديتي واحد 1000 درهم ديال السلعه كامله فيها تخفيض ديال 20%. عرف ملي غادي تجي لاكيس غادي تخلص 1000 درهم ديال السلعه، ولكن غادي ترجع لك 200 درهم في الحساب ديالك واللي ممكن تشوفها في التطبيق. هاد ال 200 درهم اش تقدر دير بها؟ ببساطه تقدر تعاود تشري بها سلعه اخرى. يعني تقدر تدخل للمرجان مهز معك حتى ريال وتشري سلعه في حدود 200 درهم وكتاخذ السلعه ديالك فابور. دونك صافي تقضيت فابور. الله يعطيك الصحة. ونقول لك واحد الحاجة أخرى، هذيك 200 درهم اللي جمعتي في التطبيق ممكن تصيفطها لإنسان آخر محتاجها، إلا كان حتى هو عنده تطبيق مرجان وكتوصل ليه نيشان وهو ممكن يشري بها السلعة، وأنت ضامن أنه هاد الفلوس ما غادي يشري بهم إلا السلعة في مرجان.